صالو لي زامي، معكم عماد سميتي. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغه الفرنسيه. اليوم ان شاء الله غادي يكون واحد الدرس سبيسيال. علاش؟ حيت غادي يتجمعوا بزاف ديال الدروس، غادي يجمعوهم في درس واحد هكا باش نفاسيلي عليكم لابرونتيساج وكيفاش تاخذوا هذاك الشيء البازيك. حيت لا بلوبار ديالكم يلاه بادي من الاول، نيفو ديبيتون، زعما نيفو مستوى مبتدئ. يعني خصو ياخذ هذاك الشيء البازيك، ياخذ بواحد الطريقه سلسه، وفي فيديو واحد يكون مجموع ياخذ لا باز، باش ابخي ان شاء الله زعما من بعد يمشي للنيفو الثاني ويبدا دقه بدقه دقه بدقه، وغادي يشد ان شاء الله لا لونغ فرونسيز بكل بساطه. هذا الفيديو هذا حاولت نجمع فيه هذاك الشيء المعلومات الرئيسي اللي خصكم باش دغيا تاخذوا اللغه الفرنسيه باذن الله. الناس اللي اول مره تشوف لا فيديو ديالي، مرحبا بكم. نتوما في قناه عماد سنيتي، قناه الهدف ديالها التعليمي 100%. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. والناس اللي ديجا ابوني تنشكركم بزاف على الكونفيونس ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع لي زام ديالكم، مع لا فامي وفي لونطوراج ديالكم، هكا باش تعمل فائده ان شاء الله باذن الله. نتلاقاو مع الفيديو ان شاء الله، ومن بعد نشوفوا شنو كاين. نبداو على بركة الله. أول انفورماسيون خصنا نعرفوها هي حروف اللغة الفرنسية. أول معلومة خصني نعرفها هي لي زالفابي. أول حاجة في أي لغة خصني نعرف لي زالفابي، الحروف ديالها. الحروف ديال اللغة الفرنسية 26 حرف. الحروف ديال اللغة الفرنسية 26 حرفا، اللي هما A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. فوالا، كاين 26 حرف. هاد الحروف هادو تينقسموا لجوج ديال الحوايج. كاين لي فويال. لي فويال هما A E I O U Y، هادو لي فويال. كاين اخر لي كونسون. لي كونسون هما الطباقي اللي بقاو ديال الحروف. فوالا، هادشي اللي خصكم تعرفوا. الحروف تيتكتبوا يا اما ماجيسكول، يا اما حروف كبار بحال هكا تنكتبوهم بحال ا كبيره، ب كبيره، سي كبيره، دي كبيره، على حساب. وكاين مينيسكول. ماجيسكول تتكتب في الاول ديال فاش نبغي نكتب الكلمه في الاول ديال السطر تنكتبها ماجيسكول. لي نون بروبر، هذا في الدرس ديال الانواع ديال الاسماء، لي نون بروبر تيتكتبوا ماجيسكول بحال لي بياي. لي نون ديال لي جون مثلا عماد تتكتب اي ماجيسكول. فاش نقولوا ماروك تتكتب ام ماجيسكول. فاش نقولوا كازابلانكا تتكتب سي ماجيسكول. مينيسكول هي الحروف الصغيره، هذه تتكتب الطبقه ديال الكلمه تنكملوها بمينيسكول. فوالا، اول حاجه خصكم تعرفوا حروف اللغه الفرنسيه، الالفابي ولي لاتر. كاينين 26 لاتر. كاينين لي فويال ولي كونسون، وكاين ماجيسكول وكاين مينيسكول. هذه اول حاجه خصكم تعرفوها. ابخي غادي ندوزو لي نومبر. لي نومبر اللي هما الارقام، خصك تعرف لي نومبر. خصك على الاقل تعرف من 1 حتى 100. لي نومبر ساهلين. كاين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31. تنبقاو غاديين عاوتاني 32 33 30، عاوتاني تمشيو 40 41 42 43. نفس هذاك تيبقاو يتعاودوا 50 51 52 53 60 61 62 60، وتتبقى غادي عاوتاني 70 اللي هي 70 71 72 74، وتتبقى غادي عاوتاني 80 اللي هي 80 81 82 83. تمشيو عاوتاني 90 90 هي 90 91 92 93. كاين ابخي 100 100 هي 100. 1000 هي 1000. مليون هي مليون هي 1 مليون. فوالا، هادو لي نومبر خصكم تعرفوهم. كاين لي زالفابي ابخي لي نومبر. ابخي عندنا لي كولور، خصني نعرف لي كولور، الالوان. كاين ازرق هو بلو، اخضر هو فيغ، جون، برتقالي هو اورانج، احمر هو روج، بنفسجي هو فيولي، بني هو مارون، اسود هو نوار، رمادي هو غري، ابيض هو بلون. خصني نعرف لي كولور، خصني نعرف الالوان. ابخي عندنا لي جور دو لا سومان، ايام الاسبوع. عندنا لاندي الاثنين، ماردي الثلاثاء، ميركودي الاربعاء، جودي الخميس، فوندرودي الجمعة، سامدي السبت، ديمانش الاحد.
خصني نعرف هاد لي جور دو لا سيمين، كاينين 7 جور، كاينين 7 ايام في السيمانه. ابخي خصني نعرف لي موا دو لاني، شهور السنه، لي موا دو لاني شهور السنه. كاين جانفيي هو يناير، فيفريي هو فبراير، مارس هو مارس، افريل هو ابريل، ماي هو ماي، جوان هو يونيو، جويي يوليوز، اوت هو غشت، سبتمبر هو شتنبر، اكتوبر هو اكتوبر، نوفمبر هو نوفمبر، ديسمبر هو دجنبر. Voilà, janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Ce sont les mois de l'année. Il y a 12 mois. كاينين 12 شهر في العام. Après عندنا les 4 saisons. Les 4 saisons الفصول الأربعة. كاين l'été هو الصيف، كاين لو طون هو الخريف، كاين ليفير هو الشتاء، كاين لو برينتون هو الربيع. l'été, le temps, l'hiver, le printemps. Il y a 4 saisons. هناك 4 مواسم ولا 4 فصول. ابخي عندنا خصنا نعرفو كيلكو تيرم. باغمي لي تيرم اللي خصني نعرف، زعما خصني نعرف بعض المصطلحات. باغمي هاد المصطلحات اللي خصني نعرف كاين ساليتاسيون. ساليتاسيون هي التحية، إلقاء التحية. كاين سالو، سالو سالو هي بحال مرحبا. كاين بونجور هي بحال صباح الخير. بون ابريميدي زعما تنقولوها ورا الغدا. بون نوي هي ليلة سعيدة. ولا بون نوي هي تصبح على خير. كومون طاليفو هو كيف حالك. كاينه بيان ميرسي هي مزيان الحمد لله. الحمد لله شكرا. كاين بيانفوني هي مرحبا. كاين بون جورني يوم سعيد. كاين او ريفوار وداعا. كاين الا بروشين مرة أخرى. كاين ادوما إلى الغد. فوالا هادو كيلكو تيرم ديال ساليتاسيون. إليا دوطخ تيرم، انا عطيتكم غير شي حوايج، ما كاينين دوطخ تيرم تقدروا تقلبوا عليهم. دابا انا تنقول لكم شنو خصكم تعرفوا بالضبط باش تافونسيو دغيا دغيا وباش تعلموا لا باز ديال لا لونغ فرونسيز، باش ان شاء الله من بعد عاد دوزو دابا هذا بحال تنقولوا A1 نيفو A1. نيفو A1 خصو يعرف هادشي اللي تنقولوا حنايا دابا. ابخي عندنا كيلكو فراز كون utilise dans une conversation. بعض الجمل التي نستخدمها في المحادثات. عندنا parlez-vous français. parlez-vous français هل تتكلم الفرنسية؟ كاينه je ne comprends pas لا أفهم، لا أفهم. vous comprenez فهمتيني، فهمتوني. oui bien sûr نعم بطبيعة الحال. répétez s'il vous plaît عاود اللي كان من فضلك. qu'est-ce que ça veut dire ماذا تريد أن تقول. عاودتها ماشي مشكل. s'il vous plaît من فضلك. félicitations مبروك. bon chance حظ سعيد. كاين bon courage حظ موفق بالتوفيق. كاينه enchanté هي تشرفت بمعرفتك. ابخي عندنا لي برونون. خصكم تعرفوا لي برونون شنو هما الضمائر. لي برونون كاينين معروفين. لي برونون كاين جو هو انا، كاين تو هو انت، كاين إل وكاين ال اللي هي هو وهي، كاين نو نحن، كاين فو انتم، كاين ال وكاين ال هم وهن. فوالا هادو هما لي برونون، عقلوا عليهم لي برونون. وكاين اون ما قلتهاش ماشي مشكل، عقلوا غير على هاد لي برونون الضمائر تنستعملوهم. فاش نبغي نقول انا اكلت التفاحه، انا اكل التفاح تنقولوا جو مونج اون بوم. جو مونج اون بوم انا اكل تفاحه. الا بغيت نقول لك انت تتقول لك تي مونج اون بوم. هكا على تنخدموا الضمائر هادو. ابخي عندنا الادوات الاستفهام باللغه الفرنسيه. ادوات الاستفهام تنفعوني باش نطرح اسئله، باش نطرح اسئله. هادو ابرز الادوات اللي كاينين. كاين كون. كون هو متى. كون. كاين او هو اين. كاين لوكال هي اي. كاين كي هي من، وتستخدم هاد كي تنستخدموها للاشخاص العاقلين. كاين كومون هي كيف. كاين كومبيان دو طون هي كم الزمن. طون هو الزمن. كاين كومبيان هي كم للسعر للثمن زعما. افيفو هل لديك. تتقول له افيفو دي ستيلو هل لديك ستيلو زعما. اكي لمن. بوركوا لماذا. دو كي ملك من. كوا ماذا. فوالا هادو اهم ادوات الاستفهام. انا كيف قلت لكم في الاول ديال لا فيديو جبدوا ورقه وستيلو وقيدوا هادشي هذا كله. قيدوا هادشي هذا وبداو. هادشي راه هو لا باز ديال الفرونسي. الا ما كنتيش شادو راه غير تتخربق. بديتي نقزتي هادشي وبديتي راك غير تتخربق. باش نكونوا شويه واقعيين.
كاين لي كونيكتور لوجيك. لي كونيكتور لوجيك هذا راه داير درس منفصل ديرو بوحدو شرحوه مزيان، ولكن انا نعطيكم هنا كيلكو كونيكتور لوجيك. لي كونيكتور لوجيك هما الروابط المنطقيه. انا نعطيكم هنايا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. اي هي و، كاين او، او، كاين ني، نفي، كاين مي، لكن، كاين كار، لان، كاين اور، الى ان، او تعني او حتى هي، كاين دونك، اذا، ديال الاستنتاج. فوالا هادو سو سون دي كونيكتور لوجيك ولا سو سون دي كونجونكسيون دو كورديناسيون. ابخي غادي نكملو، غادي نشوفو بعض الكلمات والعبارات الاخرى التي تساعد على تكوين جمل. كاين ا، ا افيك اكسون، نسيت انا اكسون، ا، الى، الى، كاين تنقول لك جو في ا ليكول، جو في ا ليكول زعما ذاهب الى المدرسه، الى. كاين دو، دو، دو هي من. كاين بور لاجل. كاين سان بدون. كاين افيك مع. كاين سي سور. كاين سور على. كاين شي عند. كاين جوسكا الى غايه. كاين بريسكو تقريبا. كاين لورسكو عندما. هادو بعض العبارات نستعملوهم بزاف في الجمل باش نكونوا جمل. ابخي عندي نفس عاوتاني الحاجه الكماله ديال هادو. كاين ابروبو، ابروبو على فكره او بخصوص. كاين او موان على الاقل. كاين سا ديبون هذا يعتمد على. كاين جو سوي ديزولي انا اسف. كاين اونفان اخيرا. سوبوندون لكن ولا مع ذلك. كاين بار كونسيكون لذلك. ne vous inquiétez pas ne vous inquiétez pas لا تقلق. tout de suite حالا. je ne sais pas لا اعلم. comme ceci مثل هذا. فوالا كيف شفتوا في هذا الفيديو هذا جمعت لكم اساسيات اللغه الفرنسيه في فيديو واحد بالنسبه للمبتدئين. في فيديو واحد حاولت نلخص لكم كل شيء بصفه عامه، وانتم حاولوا ان شاء الله تشدوا ورقه وستيل ولا تشدوا اجنده ولا شي حاجه وتكتبوا فيها كاع هاد لي غومارك هادو، كاع هاد لي زيليمون هادو، كاع هاد لي تيرم، كاع هاد لي فراز هكا، باش ان شاء الله هذاك الشيء تحاول يترسخ عندكم وتونجستريو ان شاء الله في السيرفو ديالكم، وتبداو اشاك فوا تيتيليزيو هذوك لي تيرم هكا، باش ان شاء الله لا لونغ فرونسيس تولي عندكم ساهله. دابا هذا يلاه النيفو بوغ لي ديبيتون، ان شاء الله غادي ندوزو للنيفو انترميديير اللي هو زعما متوسط، عاد من بعد نبداو نشوفوا داكشي افونسي باذن الله. كان معكم محمد الزنيتي، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في الحلقه ديال اليوم. ما تنساوش تخليو لي كي جاكم لا فيديو، تبروبوزيو عليه دوطخ سوجي، وتبارطاجيو. السلام عليكم.